بقدونس، ورق غار، عسل، كرافس، بصل وثوم، فلفل أحمر حار، زبدة، نشا، بلو تشيز، كريمة طبخ، شطة حارة، عصير ليمون، مايونيز، دقيق، خل أبيض، شوكولات. مرحبا، اليوم حنتعلم كيف نعمل التشيكن وينجز مع بعض، وفي نفس الوقت حنتعلم كيف نعمل 3 صلصات مختلفة اللي هي تشيلي شوكولات صوص، صوص حار وصوص جبنة. تعالي نبدأ. وأول شيء بنسلق الدجاج، نحط الكرفس مع ورق الغار في المي، البصل والثوم، الدجاج، ونطبخها تقريبا لمدة 5 دقائق. وفي نفس الوقت نعمل صوص الشوكولاتة. نحتاج شوية موية فايرة، زبدية إن شاء الله ما تنكسر. في نفس الوقت نحط الفلفل الحار. طبعا ممكن تستغربوا إنه صوص شوكولاتة وفلفل حار، بس جربوه راح يعجبكم. وفي نفس الوقت حنعمل الصوص الثاني. نحتاج الشطة، زبدة، ملعقتين خل، ملعقة عسل، هذا الصوص الأول خلص. نقدر نجيب الشوكولاتة هنا. طبعا المفروض نستخدم بول ولا زبدية ستينلس ستيل، بس ممكن الواحد يستخدم طنجرة أصغر ويحطها فوق. انتبهوا لا تحرقوا ايدكم حارة. أول ما تذوب الشوكولاتة معانا نضيف الكريمة، شوية زبدة. تعالي معي نروح نعمل صوص الجبنة. بعد ما نكون خلصنا صوص الشوكولاتة والصوص الحار، نسوي صوص الجبنة. تقريبا كاسة مايونيز، ملعقتين كريم، بصل وثوم، جبنة، شوية عصير ليمون تقريبا ملعقة، وملح. بعد ما نكون خلصنا الصلصات، طبعا نقلي بعد ما يكون برد الدجاج، حنحط عليه تقريبا ملعقتين نشا، 3 ملاعق دقيق عادي، ملح، فلفل اسود، نلخبطهم مع بعض. واخر شيء طبعا نقليهم في زيت تقريبا لمدة 10 دقائق او 5 دقائق على حسب حرارة الزيت، او لما يتحمر ويكون